قبل ما نبداو ما تنساوش تكليكيو على زر الاشتراك والجرس باش توصلوا بجديد الحلقات. السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير. سمحوا لي بزاف طولت عليكم الغيبه، ماشي الخاطي المرض، ما بغيتش نشطنكم معايا، كل مسكين عنده الهم ديالو. كان عندي مشكل متبعه مع الطبيب، ما يمكن لي لا نصور، ما يمكن لي لا ناخذ التليفون لا حتى شي حاجه. هذا هو اللي خلاني توقفت عن التصوير، وبقيت ما شفت تيشوف لي الولد ديالي بالله راكم تطلبوا باش نرجع وشنو المشكل ديالي وشنو هذا الغيبه. شكرا بزاف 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 كاع اللي سولوا فيا وهزوا لي الهم شنو المشكل اللي عندي. تنشكركم بزاف بزاف، الله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع المسلمين ان شاء الله يا ربي. تنشكركم بزاف على الاهتمام ديالكم ليا، لان طولت عليكم، ولكن لظروف ما بغيتش نبقى نصدعكم بالمشاكل ديالي وبهذا. كل واحد مسكين عنده الهم ديالو، هذاك هو اللي خلاني غبت على القناه. وان شاء الله اليوم غنرجع لكم ان شاء الله باذن الله. اليوم غنقدم لكم واحد الطورطه لانه موسم ديال الليمون الحامض الموسم ديالو. ان شاء الله اليوم غنقدم لكم واحد الطورطه منعشه تجي رائعه، نتمنىكم ان شاء الله تجربوها. غنبداو في المقادير بسم الله. تنحتاجوا في المقادير عندي ربعه ديال الفورس 250 غرام، واحد القبيصه ديال الملحه، خنيشه ديال الفاني او قشره ديال الحامض باش تنسمو. اللي ما عندهاش الفاني يمكن لها دير قشره ديال الحامض. عندي 125 غرام ديال الزبده، يمكن لها السيده دير مارغرين، انا ما درتش المارغرين، درت سبيسيال الزبده المزيانه. عندي بيضه كامله، وعندي 70 غرام ديال السكر كلاصي. بسم الله على بركه الله. غندير خنيشه ديال الفاني او قشره ديال الحامض، قبيصه ديال الملحه، ربعه ديال الدقيق، غندير السكر كلاصي، هاد العجينه تتجي مرمله. نخلطو مزيان. السكر كلاصي دخلنا في الدقيق، ضروري ما نغربلوش مابقاش محبب لينا. دابا غنزيد 125 غرام ديال الزبده، تكون عندنا بارده، ضروري ما تكون بارده باش لا بغيناها تجينا هاد الطورطه مرمله مزيان. بسم الله. تنبداو نرملو هكا كما تشوفوا. ضروري ما تلبس لنا ديك الزبده بالدقيق كامل، تنحسوا بالله راه تلبست لينا في الدقيق. طريقه سهله هكا بيدينا، بحال تنقرصوها. هانتو كما تشوفوا بحال تنقرصوها. البنات اللي ما باقيين يلا دخلوا الكوزين، وصلوا عند السيدات اللي مولفين الكوزين تيعرفوا هاد الطريقه. المبتدئات ضروري ما ندخلوا هكا الزبده مزيان في الدقيق، تنحسوا بها كلها دخلات. عاد يمكننا نزيدوا البيضه. وباش نتاكدوا منها بلا دخلت لنا الزبده كامله تنديروا هذه الطريقه هذه. بحال تنحكوها. شكرا لكم بزاف، والله الا توحشتكم بزاف باش نصور معكم، والحمد لله على كل حال. الحمد لله ونشكره. كما تشوفوا تنحسوا بها كلها دخلات. دابا غنزيد البيضه. بسم الله. وما تنعجنوش هنا، غير تنبداو نجمعو هكا كما تشوفوا. طريقه سهله. والبيضه تكون عندنا بارده في الثلاجه، ماشي بحال الكيك تنخرجوها من قبل. ضروري ما تكون عندنا حتى البيضه بارده. كما تشوفوا هي تجمعات. دابا غنديرها بلاستيك غذائي، وضروري ما نخليوها في الثلاجه واحد ساعتين على القله، واحد ساعتين حتى 3 السوايع وهي عندنا في الثلاجه. ومن بعد ان شاء الله نطلقوها باش نبغيو نطلقوها. نديرها بلاستيك غذائي
كما تشوفوا دابا هكا درت لها على هذا الشكل. غنجمع بلاستيك غذائي ونديرها في الثلاجه تدوز على واحد ساعتين 3 السوايع ونطلقوها ان شاء الله. نبغيو نطلقوها. العجينه ديالنا المرمله كما تشوفوا خرجتها من الثلاجه. انا دابا دازت عليها 3 ديال السوايع باش نطلقوها. بسم الله. هي كل ما بقات في الثلاجه مزيان، ما ديروش قل من ساعتين باش ما تنفخش لنا في الفران، تجي مزيان. بسم الله. ضروري ما تلقى هي بلاستيك هي الورق. بسم الله. تكون قاصحه تكون في الثلاجه. الزبده تجمد عليها تلقاو بشويه من المدلك طفلينا. بسم الله. ما نخليوهاش غليظه وما نرقوهاش عسل مزيان. نوريكم القياس. وفي هذا الوقت يكون عندنا الفران ديالنا تيسخن. تناخذ المول وتنعبرو. بسم الله. انا غنديرها في هذا المول كما تشوفوا. تناخذ القياس ديالي هكا. مازال غندلقى شويه باش تجيني هي هذيك القياس. تنتاكدوا باش تكون كلها مقاده، ما تكونش جهه غليظه وجهه رقيقه. القياس ديالي هذا. ناخذ المول كما تشوفوا. انا درت هذا المول كيكون هكا تيتهز. بسم الله. بعد ما طلقتها كما تشوفوا ناخذ هذا المول اللي تيتهز. هي واش غنديرها؟ ندير هكا المول صافي. هكا تنديرو هكا بلاستيك ولا الورق ديال القناه تجينا سهله. حتى حيتو المول ما يحتاجش ندهنو لان هي كلها تتكون بالزبده ما تلصق ليناش من الطيب. نحتاجو ندهنو المول. نحيدو هكا البلاستيك كما تشوفوا. نبداو نقادوها هكا. البلاصه مثلا اللي باتنا خاويه كما تشوفوا هنا تناخذوا هكا واحد الطريف وتنقادو هكا. البلاصه اللي باتنا خاويه تنعمروها العجينه اللي شايطه لنا من الفوق. انا هاد المول تيجيني هاد القياس ديال الرابعه ديال الدقيق تتجيني هي هذيك في هاد المول. دابا نعبروا لكم ونقول لكم شحال القياس ديالو. كلها تنقادو على هاد الشكل. نضغطوا عليها مزيان. بسم الله. من بعد ما تنقادوها دابا تنثقبوها ضروري بالفرشيط على هذا الشكل مزيان. كلها تنثقبوها. ضروري ما تثقبوها هكا حتى الجناب.
وغندخلها دابا الفران طيب على 140 150 من الفوق ومن التحت بحال الطياب ديال الصابلي ناقصين عليها الفران. وكل سيده تعرف الفرن ديالها. ونتلاقاو ان شاء الله من الطيب باش نحضروا الكريمه. بعد ما طابتنا الطورطه كما تشوفوا هي باقا عندي سخونه، دابا غنخليوها تبرد وغندوزو باش نحضروا الكريمه. دابا ان شاء الله نعطيكم المقادير ديال الكريمه. تنحتاجوا 4 ديال البيضات، كاس ديال العصير ديال الحامض، عندي كاس ديال سنيده مع عمر شكون رقيقه، خنيشه ديال الفاني، 100 غرام ديال الزبده ديال العبار، عندي هنا معلقه مع مرش ماشي عمره مقبى ديال المايزينا ديال النشا، وعندي حامضه محكوكه كما تشوفوا. بسم الله تناخذوا كاسرونه، عندي خنيشه ديال الفاني، كاس ديال سنيده مع عمر كما تشوفوا. بسم الله، كاس ديال العصير ديال الحامض، 100 غرام ديال الزبده. تنديروا هادشي فوق النار كما تشوفوا. غنديروا هادشي باش تذوب لنا السنيده مع الزبده، وغندوزو باش غنطربوا البيض مع النشا. بسم الله تناخذوا واحد الاناء تنديروا فيه 4 ديال البيضات، غندير قشره ديال الحامض تناخذ غير الصفر ديالها الفوقاني، ومعلقه ديال النشا. هادشي غنخدموه مزيان طراب النشا مع البيض. بعد ما درنا السكر والزبده كما تشوفوا وبدات تغلي، دابا غنحيدوها فوق النار باش غنزيدوها على البيض. بسم الله، دابا غنزيدوها على هذا البيض اللي طربنا مع المايزينا، وحنا تنطربوا بشويه بشويه باش ما يطيبش لنا البيض. بدينا ما تنوقفوهاش على التخلاط. وهذا الخليط غنردوه نفس الكاسرونه. بسم الله، وغنردوه فوق النار حتى يعقد كما تشوفوا. ما تنوقفوش على التخلاط حتى تعقد لنا هاد الكريمه. كما تشوفوا الكريمه ديالنا عقدت. دابا غنحيدوها فوق النار باش ما يزيدش تبقى لنا اكثر من هكا. من بعد تنبقاو نحركوها هكا باش ندفيوها شويه، ما نخليوهاش تبرد، غير ندفيوها شويه باش نخبوها فوق الطورطه. من بعد تندهنوا هكا العجينه اللي طينا بالمربى. الا كان عندنا المربى ديال الليمون من الاحسن، ما كانش عندنا تندهنوها باي مربى عندنا ضروري هكا قبل ما نديروا الكريمه. دابا غنخويو عليها الكريمه، ما تكون عندنا الكريمه باقا سخونه، هذاك المربى تندهنوا به تيحافظ لنا عليها باش ما تجيش ما تتفزكش ما ترطبهاش. بسم الله، وتنخوي الكريمه ديالنا. الا خليتوها بردات غتجمد. وتنوزعوها هكا. نقادوها مزيان وندخلوها للثلاجه حتى تبرد ان شاء الله، ونقدمها لكم بالصحه والراحه. هاد الطرطه ديالنا من بعد ما بردات كما تشوفوا وزيناها على هذا الشكل. كل سيده تيبقى لها تزين. انا درت لها شويه ديال اللوز كونكاسي اللي عندها ايفيل يمكن لها ديرو، درت شويه النعناع شويه ديال الحامض. ضروري ما نخليوها تبرد واحد 6 سوايع ما فوق. نقدمها لكم بالصحه والراحه. نتمنى لكم ان شاء الله تجربوها لان تجي منعشه بصحتكم وراحتكم.